يسون الزلفة وندير 4 غمان دونيت. مرحبا يسون. السلام عليكم، سلام للجميع. مرحبا، سلامة. إن شاء الله راكم قاع بخير. الفلاون مرحبا بكم. مختلين ça va؟ سلامة. Hello everyone, hello friend, hello. Welcome to live chat. Hello. مرحبا بكم، سلامة. السلام السلام، مرحبا يسون. Like, thank you for like. Okay. السلامة. Thank you for like at least. You give me like, you like. جميل وحدي. مرحبا، السلامة. الله خفيفة على السلامة. مطبخ أم أيمن، مرحبا بك. like like like, thank you. like مع ال drapeau. السلامة مطبخ أم أيمن، سلام، مرحبا بك. يعطيك الصحة على الزيارة. واش راكي؟ لاباس عليك؟ دراري لاباس؟ la famille لاباس؟ كلش لاباس. بالبنبونات صحيت. waiting for a guest. صحيت، يعطيك الصحة. الحمد لله كي راكي لاباس، la famille قاع لاباس الحمد لله. وقت القهوة ولا راكم موركين؟ موركين بالصوت. لا سلامة. نسلنا بالضيوف تاعي يدخلوا نتصوروا شوية. قعدوا غير ساعة اليوم. okay، درت اليوم عرض، خلطت له كاع السوايع. اختي بتوفيق، الله يعطيك، الله يعطيك. okay، يعطيني الصحة ويعطيني واش تاني. anyway نسحقو غير الصحة normalement، والباقي على ربي الواحد يجتهد. إمم. صحيت على القلوبة. الله، الله. Waiting for the guest. درت option هذاك باش يطلع كاش واحد معايا نهضرو. واش راهم صحاب البلاد؟ كاش الريحة عندكم؟ كاش سخانة؟ حنا دارت الحال علينا هنا، راهي الريح والجو بارد شوية. و فارس العربي، السلام عليكم، مرحبا بك فارس العربي، أهلا أهلا بك، كل عام وأنتم بألف خير، صحة عيدك، صحة عيدك مطبخ أم أيمن، مازلنا normalement نعيدو. فارس العربي منورين جميعا اسم اسم، شكرا على الزيارة فارس العربي. نعطيك مفتاح. OK، شوف نعطيك مفتاح أول مرة تدخل عندي، عجل ما نحيش المفاتح كاع للناس، عنده نخليهم. عطيت لك مفتاح. واش راك؟ جوزت العيد مليح؟ من أين أنت يا فارس العرب؟ أي أي أي، سخانة سخانة سخانة، الريح و سخانة. ما عنديش الماء بزاف هنا. like like like، شكرا على اللايكات، شكرا يعطيك الصحة. ستار من سوريا، OK مرحبا بولاد ولاد سوريا، مرحبا بكم، منورين بك. ولا ما عندكش مطبخ أيمن دخل عندها مطبخ أيمن، ولا هي تدخل عندك، واحد فيكم يدخل وستنى غدوة باش يثبت العصفور تاعك. دخلوا الباطل، واحد يدخل يخلي التعليق باش هي ترجع لك من خلال التعليق. هاي راني نستنى في الحباب تاعنا يدخلوا. like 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 مع مطبخ أم أيمن، يعطيكم الصحة، شكرا لك فارس العربي. أم أيمن منورة، أو يرحب بك فارس ابن سوريا. كيف حوالكم في سوريا يا فارس؟ على بالي بلي الحالة تصدمت شوية ولا مازالها كيف كيف؟ مطبخ أم أيمن، أنت من المغرب، نحن ندخل عندك. شوف ولا شفت لك، ما نقدرش نشوف هنا ولا شفت لك. صحتك تحضير طاجين، حتى انايا راني دورتها على الطاجين طاجين طاجين. عجل مع السخانة، حطي هذا، حطي كل شيء. جميلة officiel، مرحبا بك، السلامة، عيدك مبارك. مرحبا بك جميلة. like قبل الدخول. كيف قبل الدخول؟ دخلتي ومن بعد باش درتي البصمة ومن بعد قبل الدخول. والله يعني الحالة والله تعجب، درت زعما عرض و أنا حطيته على 5، ودوك كي دخلت لقيت جاز déjà العرض تاعي. منورة غزالة مينا، شكرا، يعطيك الصحة جميلة. لقيتو دوك طليت عليه لقيتو déjà جاز. الله الله يهديهم، هو اللي يحلوا الباب. لغة جميلة، علينا وعليك الزين يا زين يا زين يا زين يا زين ربي. صحيتها جميلة. okay راكم هنا في 3 فيكم، دخلوا لبعضكم. okay okay تضحكي أيمن، أم أيمن راكي تضحكي. الزين يا زين، شكرا على وريدة les roses. وكاين هنا فارس، أم أيمن وجميلة. واحد فيكم يدخل الآخر باش يخلي التعليق لكي تستمر الحياة. أنا تاعي تبلوطة باش يطلعوا، يدخلوا زوج يخرجوا 5. لا كما يقولوا طريب، لا استسلموا. des fois تعيا كاع كي تشوفي كاع يروحوا يزابوني، يروحوا سوايع، يروحوا حتى short vidéo. اليوم كنت 19، رجعني 18 K. شحال راحوا كاع ما على باليش كيف. يعني كنت عندي بالمناسبة عندي وقيلا 2 سمانات اللي عندي 19 K، واليوم طليت لقيتو 18. واليوم يطلع الفوق وروح هبط لتحت. أبو الياس البارودي فهمنا ما فهمناش. سلام اختي مينا، لاباس عليك، مبروك عيدك، صحة عيدك أبو الياس. بالحبة البنات like قبل الدخول. هاي جميلة officiel هادي تعرف لها، اللي يدخل لازم يطبطب، طبطب على الباب. مراكش مراكشية في السعودية، مرحبا بك. هاي هاي هاي، مرحبا بك. خصني نعطيك مفتاح. أبو الياس اليوم تخلعت كي لقيت short vidéo كانوا 19 K ولاو 18 K. حطوا يعني ماشي حبطة، هذه طايحة. وسوايع راهم غير يعني بزور راهم يطلعوا. دخل أنا نسرقو فيهم. شنو زيدي؟ okay شنو بغيتي تفهمي مينا؟ اسمع اسمع، نعطي الضيفة هذه مفتاح. هاي عطيت لك مفتاح السعودية، مراكشية في السعودية. اي قلت لك خلعت اليوم كي لقيت ال short vidéo هادوك، les vidéos صغار هادوك كانوا عندي 19 K، ما وقيلا عندي من 2 سمانات ولا 3. اليوم لقيتهم 18 K، يعني طاحوا، يعني طيحة كبيرة. وما على باليش علاش. بلا هادوك السوايع اللي راهم يروحوا 5 سوايع 6 سوايع. يا ما الاخرين هادوك السمانة اللي فاتوا كاع كانوا يدخلوا لي سوايع. دوك لا فيها لا لا بعض المرات كي لا فيه اللي كنسها هادي ما فهمتهاش اللي كنسها هادي. حتى انا بعض المرات كي ننسى وكي نعاود نخرج نبصم، عاود كي نخرج ندخل المرة الثانية. هادي فوا ننسى، كي ننسى حكيتي كي ننساها، كي ننساها هادي خلاص فهمتها. لا لا أنا مرات دايما كي ندخل الواحد ندير له واسمو غير ولا ما نعرفوش، jamais دخلت عنده نشوف قبل ولا يعطي لي الساروت، ولا عطالي الساروت ندير له البصمة، ولا ما عطاليش الساروت خلاني برك هكذاك معلقة. الآخرين كاع عندهم أنا ما عنديش، حتى أنا ما نعطيلوش البصمة تاعي، نخليها عندي نسيبيها نعطيها اللي يسحقها. أختي مينا راهم ما كاين غير النزول في السوايع وفي الكتاكيت. شتو سيرتو السوايع. الشهر اللي فاتو كاع أنا كانوا يطلعوا يطلعوا يطلعوا، بصح دوكا كي راني مزيرة روحي راهم غير في النهار يعطولي 5 6 سوايع برك ولا 10، الآخرين كاع يروحوا. نطل نلقاهم زعما 65، نولي نلقاهم 55. لاباس عليك ابو الياس ولا مازال هنا ولا رحت؟ واش راك عيطت ذبحت؟ واش ذبحتو؟ مطبخ ايمن. هاي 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 سور انت راكي ناعسه، انا ما رقدتش اليوم. انا ال week-end عندنا normalement نريحو، لازم نخرجو على ساعتين. هاي ابو الياس خلاص طاح له ستيلو، ما يكتبش ستيلو تاعو. جميل super chat مازال ما نزلتيهاش عندك في الحفل ديالك الزين. كيف ال super chat هذه؟ ما فهمتوش انا، مازال ما تفعلتش القناه تاعي. لا لا ماما حتى تفعل القناه باش يكون عندك super chat. لا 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 ما نعرفش انا في اليويو. يا اختي انت ما خلصتيش ساعات، لما خلصت الساعات قولي لي افتح لك وافتح تليفون ثاني. كيف تفتحيه تفتحي يا اختي؟ انت ما خلصتيش ساعات. يا ما خلصت، مازال ما خلصتش الساعات، ولما خلصتي الساعات قولي افتح لك افتح التليفون الثاني باش تدخلي. هذه اختي من الساعات ومشاهدات تنزل وتطلع، لكن لازم تفتحي حفلات يوميا، ما تستسلميش لأن الساعات في الحفلات يتحسبوا حسب الناس اللي يحضروا الوقت الحضور. نسيم نسيم نحل الحفلات. مرحبا بولياس. نعم، حتى تفعل القناة عاد تفعلي super chat. واش يديروا ب super chat هذا؟ خلاص حبيبتي، بكري ان شاء الله نتلاقى للتليفون فريد. خلاص حبيبتي، بكري بكرة إن شاء الله نتلاقى لك تليفون فريدو. واش تليفون هذا فريدو؟ شكرا على المعلومات. جميلة قالت لك شكرا على المعلومات أبو الياس. مرحبا أختي جميلة. super chat هذا كي زعما واحد يخلص لك، يعطي لك 10,000 هادو باش تبدا دير super chat. جميلة قالت لك ترحب بك الجنة أبو الياس. super chat يساعد باش تفعلي الشرط الثالث 10 دولار. عارفة super chat هذاك ماشي problème عندي. غير سوايع هادو لي صرو راسي عيوني وقلقوني. جميلة قالت لك أبو الياس، اذكر لنا الشروط حسب الترتيب، جزاك الله خيرا. على باليش ولا نقدر نطلعك waiting for guest، mais ما على باليش كيف نطلع ال guest. حيث صعب باش تجمعي 10 دولار بمشاهدة ديال الفيديوهات. 10 دولار كيف يجمعوهم هنا على 10 دولار هادو؟ ما فهمت واسمك، واسمها جميلة، واسمه ال message تاع جميلة طلع الفوق ومكتوب بالزرق أبو الياس اذكر لنا الشروط. Pinned by les capillarmente. Déjà درت له أنا ماشي أنايا بازار برك ليه. هاي هاو سؤال تاع جميلة جا زرق من الفوق. ها تسقسي فيك أبو الياس. يا جميلة 10 دولار لو نتساعدوا مع البعض تجمع ليش لا، ولكن قليل اللي يساعد فيها. كيف يساعدوه مالا؟ يساعدوه. واسمهم باش تشوفي les vidéos ولا باش الواحد يعطي 10,000؟ وين رحت يا من الصوت راح. راني غير واسمو، راني غير هنا واسمو نشوف التعليقات هادو. هذا ما كان، راحت la connexion من عندي من فمي، راني غير هنا. normalement super chat هذا زعما سحقيت يعني وقيلة السوايع وقيلة تما لازم واحد يشوف لك فيديو تاعك بالصدق. مشاهدة الفيديو وكذلك ال super chat. أبو الياس يشرح لنا أكثر. وقيل أبو الياس راح ولا راهو مشغول، ما راهوش يجاوب. سؤال وجواب. هو لا ولا ولا. الشرط الأول 1000 مشترك، الشرط الثاني 4000 ساعة، هذه رانا فيها. الشرط الثالث 10 دولار، والشرط الرابع 80 دولار. هذه الدراهم. كيف تتحصل على الشرط الثالث ب10 دولار؟ حتى احنا في السعودية أجواء كتاثر تكثر على الناس. هاني معاكم مينا. راك تستقهوى ولا راك تريح؟ كاس فنجان لاتاي، كاس قهوة، كاس لاتاي. يا خسارة. جميلة قالت لك شكرا أبو الياس على المعلومات. غنروحو وحدة وحدة. أنا هنا هنايا. مازالها سخانة عندكم؟ 4000 ساعة بالحفلات. صحة أبو الياس قالت لك جميلة. 4 ساعات، أربعمائة، 4000 ساعة. من أجل تسهيل تحقيق الشرط الثالث اللي هو 10 دولار، يمكن لصديق لك أن يعطيك لكن عن طريق Super Chat. أوكي. إيه، كي يعطي لك 10000 هذاك خلاص ما تفرا المشكلة. هذاك حنا هنا ça va ماشي مشكلة، اللي راهم في البلاد مشكلة. نعم جميلة، أو يمكن شراء إيرام إذا أردت تحقيق هذا الشرط بسرعة. أوكي. إيوا كلشي يتشرى، كلشي يتباع. ولكن شراء الساعات كيستغلوا فيها الناس بأسعار شوية مرتفعة. لا لا، كاين اللي يدير بأسعار مليحة، غير شوفي برك ناس ملاح، ناس sérieux، ما تصدميش برك. كاين اللي يديروا أسعار معقولة. أختي من live تفعلي super chat يساعد أختي ولا يهمك. جميلة أختي من live تفعلي super chat يساعد أختي ولا يهمك. شكون هذا؟ لا لا لا، ما فهمتهاش هذه. لما تفعلي super chat بيساعد أختي ولا يهمك. OK إن شاء الله. سمير من برلين مرحبا بك. Hallo hallo، guten Tag. السلامة، صحة لعيدك، صحة عيدك. أبو الياس قال لك جميلة 15 دولار لكل 1000 ساعة، يعني 60 دولار و4000 ساعة، ويجب أن يكون شخص موثوق فيه. Yes، 15 دولار لكل 1000 ساعة، 15 دولار 1000 ساعة يعني 60 دولار، 60 دولار 4000 ساعة. بزاف بزاف بزاف. الساعة السومة هادي غالية. أو الساعة السومة هادي غالية. كلامك صحيح أبو الياس، جميلة قالت لك بصح السومة هادي غالية، أنا نشوفها غالية، الناس ما يقدروش يشروها بالسومة هادي. أتمنى أن أكون قد فديتكم بهذه المعلومات. يا صحيت أبو الياس، فهمنا. والله فديتني بصراحة. أهلا سمير، صحة عيدك، واش راك؟ السخانة عندكم؟ أنا طاحت البرودة هنا والناس قاع مرض. بكل فرح أختي الجميلة، قال لك أبو الياس. هنا طاحت شوية برودة. جميلة مينا راني معاك ملي تفعلي super chat بساعدك عليه، واش فهمتي؟ OK جميلة، صحيت جميلة، يعطيك الصحة. جميل جميلة جميلة. انتي من المغرب جميلة؟ نشربك شوية les vidéos هادو شتهم. بصح غالية بزاف. OK. كاين اللي يديرهم رخاص، روحوا كمال يدير أسعار معقولة للجميع. يحب يروح عند كمال زعيم الجزائر. روحوا لكمال، يحب السوايع تروح عند كمال، يدير أسعار معقولة. يساعد الجميع، يساعد الجميع. الصدق والمصداقية. في أمان الله وحفظه أختي جميلة. شكرا أبو الياس. حتى بالك من أبو الياس يساعد في الساعات، أنت تاني تساعد في الساعات أبو الياس، ساعد الناس في الساعات. دخلوا لبعضكم اللي ما عندوش أبو الياس يدخل عنده، اللي ما عندوش جميلة يدخل عندها. ايوا ما راناش بزاف فينا، بصح بركة في القليل. ربي يرزقنا، يرزق الجميع. الله يحفظك أخي أبو الياس. حتى أبو الياس يدير live جميلة، ما على باليش ولا تدخلي عنده ولا لا. بابا مغربي وماما من أصول جزائرية وأنا في السعودية. OK. هيا شديتو تلت واسمو البلدان على ضربة. لكن نقول لك ولا خيرتي شكون تخيري فيهم في الثلاثة هادو؟ شكون فيهم عزيزة عليك؟ استنى نشوف بابا من بابا مغربي. OK. هيا شكون تدي؟ شكون انت تميلي الى اسم عادات وتقاليد مغربية ولا عادات تقاليد الجزائرية؟ نخليوها ما نقولكش شكون تدي، شكون تميلي، واش من العادات اللي يعجبوك، المغربي ولا الجزائري ولا السعودي؟ هيا جاوب عندك. صعيبة ما قدرتيش تريبوندي به، راكي تطلعي في الميزان، تطلعي وتحطي. قولي نتبع ماما ولا نتبع بابا؟ normalement تبعي بابا. نتمنى يساعدنا أبو الياس، ما راح ننساه. وقيلا راح. واش من المساعدة اللي تسحقيها جميلة؟ واش من المساعدة؟ قولي لي. وقيلا أبو الياس راح. زوج جاب لي ربي، جاب لي ربي خرج puisque قالك في امان الله وحفظه يا اختي جميلة. جاب لي ربي خرج. واش المساعدة اللي تسحقي؟ قولي لي هنا، بالك عندي جواب ليك. بدخل عنده ما كانش عارفاه، دابا ندخل عنده. OK، ندخل عنده. يدير حفلات هو اخ روحي، اخت ليلى، ليلى اوف. شفتي يمينة يمنى؟ لا يديروا حفلات حتى هما يجي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خالد بوراس، مرحبا بك، العسلامة، عيدك مبارك. شوفي حنا عايشين على الجزائر والمغرب، على ولا تحت، ولكن ميولين لعائلة ماما. عجل ماماك اللي في الدار، ماما اللي طيب. pour ça ترحب بك الجنة خالد. أنا في السعودية شغل فقط. OK، بصحتك، مالا شغل العمل يعمل، الله يعاونك. خالد حقا نسيت الحساب. ادخل عند جميلة زيد لها واحد abonné، راهي هي جزائرية مغربية عايشة في السعودية. هايلة يا عجباتك. مرحبا بك تاني يا أم أيمن، بالتوفيق أختي، صحيت أختي. شكرا. مسيرة موفقة، مسيرة موفقة أختي. تحت اسم اسم مرحبا بك. اللي دخل عندي بيخلى لي تعليق باش نرد ليه أمانة. واسمه خالد يدخل عندك، هو غير حساب. واسمه جميلة ما على باليش ولا دخلت، مازال ما حققت الشرط الأول. OK، ولا حبيتي تحققيه بالخف سهل، دخلي الحفلات تاع كمال زعيم الجزائر كمال ولا رشدي، تكمليهم بالخف. ما على باليش ولا عندك. جميلة، جميلة مطبخ أيمن، أم أيمن. أو كاين أبو الياس هنا يدير حفلات. ودخلوا عند كمال زعيم الجزائر كمال ورشدي، يساعدوا بزاف الناس. ولا ما على باليش ولا عندكم ولا ما عندكمش، نسيي نلقى واسمو. نشوف لكم في القنوات تاعهم هنا باش تدخلوا عندهم. قولوا لي ولا ما عندكمش، ما تعرفوهمش. واخا درك راك خدام. يعطيكم الصحة. ما حبش يتنحى واسمه. الناس قاع مرض دوكا، الحالة هذه مرة البرد، مرة الشتاء، مرة السخانة. يا بنيت الشاوية في الصيف، السلامة السلام، مرحبا بك، أهلا بالشاوية تاعنا. مع السلامة، مرحبا بك. دخلي عند جميلة officiel ولا ما عندكش، دخلي عند مطبخ أم أيمن ولا ما عندكش، دخلي عند ترحب بك الجنة حبيبتي. شكرا، يعطيك الصحة. لو كان درتو شوية partage يدخلوا الآخرين. كاين بولياس ولا ما عندكش دخلي عنده. هاي جميلة officiel. وكاين مطبخ أم أيمن. دخلوا لبعضكم، واحد يدخل الآخر يخليها ومن بعد puisque ولا يفيق يويو ينحيها ما يقبلهاش. واش راكي قبيلية؟ رانا لاباس normalement، en général لاباس، بصح كي نروحو تحت général شوية شوية. الريح ما حبش يخرج علينا. كيما يقولوا، واسمو sore throat. الحمد لله حبيبتي صحيت. الريح هذا تاع الوقت هذا الناس مرض ما حبش يروح. ضحكتيني. إيه، ما حبش يروح. الناس راهم الكحة، الكحة هذيك ما حبش تروح. تحس روحك اليوم ça va مليحة، غدوة ماشي مليحة. ما على باليش ولا الصح في البلاد تاني. كيس قالوا لي تما حتى تما هم عندهم مرض بالكحة هادي ال sore throat ولا كيف يقولوا لها. أنا شربت السمانة اللي فات antibiotique، حسيت روحي ça va، ومن بعد ولات لي واسمو صباح كي نوض ما نحسش روحي ça va. ديا روح أصلي المغرب وارجع لكم. جميلة الله يقبل يا جميلة، يا جميلة. أي الجو يتبدل. لا كنت تشوفي حنا هنا دوكا راهي الريح والبرد هكذا، وكان شوية البرد كنا نحينا كاع الغطا هذاك الثقيل، وليت رحت جبت الغطا ماشي تاع شتا شتا بصح ما تقدريش، لازم تغطيه ماشي كيما يامات الاخرين. يشفيك ويشفي كل مرضانا. اللهم امين، ان شاء الله يشفي مرضانا، surtout هادو اللي راهم في l'hôpital مساكن. انا صاحبتي كانت مريضة داوها l'hôpital، موالفة تروح وتخرج et tout، بصح دوك انا عن بالي خرجت، حتى عيطت لها قلت لها وين راكي؟ قالت لي ما راني مازالني تما. رحت عندها لقيتها يعني في حالة يعني ما تفرحش. ملي وليت حاسة روحي دايخة، عقلي راح، ما على باليش بلي نلقاها هكذاك. مسكينة بكات، قالت لي jamais خممت بلي نكون في مرحلة هذه. حتى يساعدوها باش توقف على رجليها، قالت لك رجليا ما نقدرش نوقف عليهم. مسكينة كلش لازم يساعدوها. plus هي عندها مرض تاع السكر، هذيك هي. الله غير دوك مسكينة ماشي مزوجة، ما عندهاش دراري، la famille تاعهم غير خواتها، خوها وحدة اختها ما تسالش عليها، غير هكذا صحاب بيتو، هذا ما كان. مسكينة قالت ليه تشهيت الكيك هذاك اللي جبتي لي تاع strawberry، راني مازال نحوس على الكيك هذا اللي عطيته لها عنده strawberry. قالت لي هاي et tout، راني نحوس في عقلي وكتاش درتو كيف، قلت نحوس في يوتيوب تاعي بالك نلقى تما، ما على باليش كاع، مانيش شافيه كاع عليه، وراهي قاعدة غير في راسي. لازم ندير لها الكيك تاع strawberry، ولا نروح الحانوت تاع الجزائريين نجيب لها strawberry cake. ومع صحتها هادي ما على باليش ولا تخرج. قالت لي الطبيبة حتى نشوفوها تقدر. مسكينة حالها هذيك يعني باينة بلي راح تبطى شوية في l'hôpital. قالت لي حابة نروح للبحر، قلت لها إن شاء الله غير براي برك نديك. نشوفو دوك. يا رب. كيفاش الشاوية تاعنا؟ واش راكي جوزتي العيد مليح؟ ذبحتو ولا لا؟ لا ربي يشفي ويشفي كل مرضى ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. العصافير تزقزق. واو، راني نشوف في واسمو في الفيديو تاعك. الشاوية الشاوية الشاوية، درتو باربيكيو صافي، ذبحتو، بصحتكم. نستنى نشوف واش درتي هنا. الحلوة، أوه ما شاء الله ما شاء الله. درتيها like croquis. واو هايلة هايلة. نستنى ندير لك like هنا وزيد لك ال like من عندي ان شاء الله. croquis roulé في منها طراوي شو طروة. واش كتبت هنا؟ استنى شكون دخل. السلام عليكم. راح لي واسمه. مرحبا بك اللي دخل، مرحبا بك. استنى دوك. والله هايلة croquis هذه، croquis roulé في منها طروا. ما فهمتهاش هذه. في منها طروا، طروات، طروات. Algérienne مرحبا بك. السلام عليكم من سويسرا، أنا من بجاية. بغيت نقول لك عسى روحك كاين راجل باسم نساء يتمسخروا بك، عسى روحك اختي. okay استنى نولي عندك باش نفهم المسألة. مسألة صعبة صعبة صعبة. وين رانا هنا؟ okay السلام عليكم من سويسرا، أنا من بجاية. بغيت نقول لك عسي روحك كاين راجل باسم النساء يتمسخروا بك، عسي روحك اختي. صحي تعطيك الصحة الجارية، نعطيك الصحة. عسي إيمانيم أو تما. okay لأن يرقزن هدران سيسم تحداين. ها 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 كونت. يعطيك الصحة الجارية، يعطيك الصحة صحيت. هادو اللي دخلوا عندي هنا كي ديك شمنا كتيلاوين سناخفنت يعني تملالو كلي كات الحفلات كي خدمنا كيوكليك غير واسمو واسمو خالد هذا اللي نعرفو تاني، سمير تاني من برلين. هكذا اللي ما نعرفوش هكذا ما نتلقاش به في الحفلات ما نعطيلوش المفتاح. وكاين اللي عندهم حسابات ما نعطيلهمش تاني المفتاح. يعطيك الصحة صحيت شي الدنيا راك عيوك ان شاء الله. راني سملالة ربي كذا العباد العالي. شكرا. هذا اللي دخل الجيريان يتمسخر اختي. non ماشي، لا لا ما يتمسخرش. قال لك باللي كاين واحد، كاين شي يدخلوا باللي على انهم نساء وهما رجال. هذه كاينه كاينه. دوك هذا اللي دخل دوك algérienne هذا هو راجل، قال لك كاين، هو ما قالنا، ما قال حتى حاجة، غير عطانا كيف يقولوا انذار ولا تحذير باش نعرفوا يديروا كاع لايفات يعرفوا. شكون هذا اللي دخل يتمسخر اختي؟ ما كاش هنا، ماشي عندي. دوك ما قال لك مرة أخرى ولا من بعد، ولا كاين اللي يدخلوا الأخرين، الحفلات الأخرين. ما قصدش يعني هنا ما كاش، عندي ما كاش. بصح قال لك تحذير برك باش تكوني على بالك يعني الله. شكون دخلت الشاوية؟ ربي راحت زوج، بقاو زوج. أم أيمن راكي هنا. okay صحيت. ايه واش الحفل واقف اختي امينه؟ انك نفس الكلام يتعاود. بالك خلصت les cassettes، ما كاش جديد. لازم تفاعل باش يجي الجديد. انا déjà ما رجليتش روحي باش ندير live، كنت عيانه و حتى نوصل تما نشوف ولا ندير live ولا لا. اما ندخل شويه سوايع مبقى. هنا يبان بلي غير واحد هنا. كيفاه علاه علاه التليفون تاعي ما يعطيليش؟ okay هيا ما نبطوش عليكم، قريب ن démarrer. شفتوا الفيديو الآخر تاعي؟ نشوف ولا تغلق لي خير، معليش waiting for the guest. نشوف كيف add guest، voilà. منين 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 منين؟ استنى، زعما تقدري copy link، send invite like the guest from WhatsApp. Next time. يعطيكم الصحة قاع اللي دخلوا عندي. نستنى نشوف ولا لهم قاع هنا. ولا جميلة officiel، أم أيمن، مراكش، مراكشية في السعودية، أبو الياس، سمير من برلين، خالد، جزائر، جزائري. الشاوية مصديق مصديق. يعطيكم قاع الصحة على الزيارة تاعكم، جزاكم الله خير. جوزتوا السويعة معايا. Merci pour tout le monde. Algérie. Ok. هكا هكا عمي ولا تقرب، هكا عمي ولا تقرب. هكا سيدي يرحم. مرحبا بك، مرحبا بك، لا سلامة اللي دخل. ما تنساش البصمة، بصمة ومنتدى. طلعي لي شوية البصمات. مرحبا يسم. بصمة بصمة بصمة. okay okay، تسمع يا اختي يا خو. راكو غير تسمعوا. ديري لي تعليق نشوف شكون دخل عندي راه يسمع فيا. شكون راهو يسمع فيا؟ لا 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 قناة تثبت الحاجة للطبخ، منورة الدنيا كلها يا قمر. ضيف جديد عند حضراتك، يا رب تنوريني. مرحبا بك، العسلامة، أهلا وسهلا بك، مرحبا بك، منورين بك. منورة بك. مرحبا بك. راني نشوف واسمه. انت منين؟ انت منين؟ قناة تثبت الحاجة للطبخ، مطبخ أم أيمن، منورة الدنيا كلها. السلامة، مرحبا بك، مرحبا بك. السلامة. normalement أنا abonnée عندك. واش من فيديو اللي شفت؟ normalement دخلت عندك، دخلت عندك اختي. وسع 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 حفيده تيه وصول. نعاود ندخل عندك، الأخت، نعاود نشوف، ونخلي لك تعليق في آخر الفيديو هذا اللي حطيتيه هنا. وسع وسع. أنا على بالي بلي واسمو درت لك. أنا من مصر، تحياتي لك. أهلا بأهل مصر، السلامة. مرحبا بك أختي، مرحبا بك، أهلين وسهلين. ازيكم؟ ازاي أحوالكم؟ عندكم سخانة والبرد؟ احنا في هنا في لندن درجة الحرارة هبطت، برد شوية، مش زي الأسبوع الماضي. راني نشوف في اسمه في الفيديو تاعك. هذه بطيخة نصفها ليموني والأخضر. ومن بعد نشوف واش الاختراعات هادو. نصف الليمون، نصفها ليموني. شكرا على البصمة اختي، يعطيك الصحة. نجوز عندك إن شاء الله. نجوز عندك إن شاء الله. أهلين وسهلا بكم، يا أهلين يا أهلين. هنا البرد شوية عندنا هنا، البرد الجو بارد. غتشوفوا هو اسمه جميلة وليتي. مرحبا بالناس مصر. هاي عندي سنة نعطيلك، نعطيلك مفتاح واسمه مصرية. هاي تسلم عليك جميلة. دخلوا لبعضكم تعرفوا. دعوا لي تعليقات نعطيك مفتاح، حاجة اللي طبخ سنة نعطيك مفتاح. okay انا عطيت لك مفتاح. مرحبا بك. دخلوا لبعضكم، وحده فيكم تدخل الاخرى تخلي تعليق. هاي ترحب بك، هاي ترحب بك جميلة. قناة تيتا الحاجة للطبخ. مرحبا بكم جميعا. جيت وسط ولش كيف حوالكم؟ شكرا لكم، شكرا، يعطيكم الصحة. أنا قاعدة تحت الشجرة، تحت الشجرة. الهواء، الهواء والدرارة. نورتوني كاع، نورتوني جميعا. منورين بكم. الحفل بكم يبدا، بكم يخلص. ولا راكم هنا نكمل ولا ما راكمش هنا نقفل. Too much, yeah. Yeah, still, still. Huh? Yeah. مهم. مم. OK، يعطيكم الصحة قاع يدخلوا عندي. أنا قاعدة نريح شوية ونروحو. مشكورين قاع اللي دخلوا عندي، اللي دخلوا عندي من مصر، من السعودية، من المغرب، من ألمانيا، الجزائر. اللي ربي زاد هكذا باقي قلتهم قاع. حفل موفق بكم، حفل ناجح بكم، بلا بكم ما نقدر ندير والو. الدعم تاعكم اللي راني نكمل. مشرفة بكم، يعطيكم قاع الصحة. مردودة إن شاء الله للجميع. نتمنى لكم قاع توصلوا واش تتمناو، توصلوا قاع عنده. جميلة، رسلي لي رابط الأخ كمال. شتي روحي المنتدى تاعي، تلقاي تما رشدي درت له partage البارح، وكمال نديرو في المنتدى تاعي. غير دخلي، تعرفي ياك دخلي المنتدى، روحي المنتدى تاعي تلقاي نبارطاجي. déjà كي تدخلي لرشدي، واسمو، ساهل، ومن بعد يجيك تاع كمال يجيك، ساهل. بصح نحطو في المنتدى تاعي. دوك، واسمو، هاد، واسمو ال live هذا نخليه حتى يدخل اليوتيوب، ونزيد تاني نبعثهولك. هكذا جميلة. هكذا مالا نخليكم على خير. شكرا لكم، للحضور، شكرا للجميع. جميلة شكرا، يعطيك الصحة، وقناتي يعطيك الصحة اللي دخلتي عندي، لأول مرة. جميلة، أم أيمن يعطيك الصحة، والجزائري الجيري، اللي دخل عطاني تحذيرات، يعطيك الصحة خويا. الشاوية في الصيف، يعطيكم الصحة. واسمه خالد يعطيك الصحة، واسمه أبو الياس يعطيك الصحة تاني. واسمه دخلت عندي مشرفة بيك. سمير من برلين يعطيك الصحة سمير كي دخلت عندي. شكرا كاع. تنمرت مرة في الأول، تنمرت مرة في الأول، تنمرت فارس العربي تاني يعطيك الصحة. بلوسوم تاني يعطيك الصحة. تنمرت مرة في الأول دابا ثغمار الدنيا تكاسك كتوالي كل يوم سيدي هشام دايني ساعة جافنا طاس طاس دايني فرحان ميت هشمن سكا كل تموت. ان شاء الله داين ايدومان داين ادي وين الخير الربح فلانا فلاون هكا كل جاس الخير خير ثنا فرا فلاون يعطيك طيب ان شاء الله. باي.